إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن كتاب مكنون لا يمسه الا المطهرون فقال تعالى في مقام اخر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تبرك بالقران فانه كلام الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم يقرا القران فانه ياتي يوم القيامه شفيعا لاصحابه او كما قال عليه الصلاه والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم جزى الله عما محمدا بما هو أهله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا ربنا هب آه لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آه إنك أنت السميع <سؤال> العليم أتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وتقبل صلاتنا وصيامنا وتقبل مساجدنا ومدارسنا ومراكزنا ومكاتبنا وحفلتنا ودعاءنا يا ارحم الراحمين شكرا لك امين. كورني رشات كلكم

अमे